خسارة أنفسهم، يقولون التعادل خير من الخسارة أمام فريق برشلونة، لأن يبقي الفارق بيننا 4 نقاط ليس إلا بيكي. يوصل مباشرة لتشافي، تشافي يلعب لنيمار، نيمار عليه فابريغاس، طبعا داني ألفيش راحت لميسي، ميسي كرة صعبة هايلة ممتازة، جول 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 جول. فعلها أندريس إنيستا، فعلها أندريس إنيستا بيسرى توغل، يلعب من تمريرة من ميسي، عندما يستلم ميسي ويتوغل ويمرر إنيستا في المكان المناسب، خرج خلف المدافعين، استلم وسدد في الزاوية 90. هدف مقابل 0 للبارسا بعد 6 دقائق لعب منذ انطلاقة المباراة. يا له من بارسا ويا له من هدف ويا لها من بداية في السانتياغو برنابيو. حزين الآن السانتياغو برنابيو كله ساكت إلا من خلال 2000 مناصر كتالوني موجودين في مدرجات الملعب. الآن أنصار الريال يصفقون لفريقهم، مرت فقط 7 دقائق يقولون، يصفقون لفريقهم. شعلت المباراة، شعلت منذ بدايتها. يا لا من كرة من ميسي، ميسي على فكرة ولا مرة في مواجهاته للريال لم يكن. انخيل دي ماريا احسن عنصر في الريال، هيله من دي ماريا يغير تماما على الجنوب وسط كارفاخال، يوصل لجاريث بيل، طبعا مودريتش فوق عددي واضح لعناصر البارسا، وكأن الريال يلعب ب9 لاعبين والبارسا ب12. كرة من هناك رجعت لجاريث بيل مرة ثانية، يوقف الكرة يوصلها مباشرة لانخيل دي ماريا، دي ماريا يطلبها رونالدو، بابا جول جول. كريم بنزيما يعدل النتيجة للريال، ملعب السانتياغو برنابيو يهتز، هدف التعادل للريال. يا له من هدف، كريم بنزيما ينقذ راسه، ينقذ الريال، يعدل النتيجة ويشعل مدرجات السانتياغو برنابيو. يا فالديس لمست هذه الكرة ودخلت، لمست هذه الكرة وزارت شباكك الراسية بالراس. يا فالديس خطأ فادح كانت باتجاهك يا فالديس. دي ماريا احسن عنصر في الريال، بنزيما يسجل هدف التعادل، كريم بنزيما يعدل النتيجة ويسجل هدفه ال16 له هذا الموسم مع فريق ريال مدريد. يا له من كرة ويا له من هدف ويا له من مباراة لحد الآن بعد مرور 20 دقيقة لعب. ريال مدريد هدف، الكرة لم تصل، التغطية من بيبي، شعلت المباراة، شعلت أو مشتعلة منذ بدايتها خلينا نقول. جاريث بيل في وسط الميدان مباشرة ناحية لوكا مودريتش، لوكا مودريتش منطقة لطلبها دي ماريا وكذلك مارسيلو دي ماريا يرجع للوكا مودريتش، مارسيلو انطلق، مارسيلو دي ماريا كرة صعبة للريال، انخيل دي ماريا، بابا جول جول. يا انخيل يا دي ماريا الآن يمكنك أن تموت بعد أن تمكنت من إعطاء هدفين لفريقك، هدفان مقابل هدف واحد. زلزال في سانتياغو برنابيو، زلزال لأن الريال سجل هدفين، وزلزال لأن الريال سجل على البارسا، وزلزال لأن الريال عاد من بعيد. لم يفهموا شيئا عشاق الريال، لم يفهموا ماذا الذي حدث لفريقهم في ال5 دقائق الأولى، ولم يفهموا ماذا الذي يحدث في ظرف 20 دقيقة لعب. يا لها من مباراة، أنا محظوظ جدا بما يحدث في هذه المباراة في سانتياغو، محظوظون جدا أيضا عشاق الكرة مشاهدين على بين سبورتس بهذه الروعة في الأداء وهذه المباراة وهذا الهدف الثاني من كريم بنزيما، استلم برجله وسدد باليمنى، هدف ثاني للريال، الهدف رقم 17 لكريم بنزيما مع ريال مدريد. الريال متفوق على البارسا بهدفين، هدف واحد في ظرف 25 دقيقة لعب. يجب أن نعود إلى الزمان لكي نتذكر أو لكي نذكر بأن أمرا مثل هذا حدث، وأن شاهدنا في الكلاسيكو 3 أهداف في ظرف 5. يعني كرة في التماس، كرة مباشرة لنيمار، نيمار في الوسط يوصل لميسي، ميسي يلعب مع تشافي ينطلق عن طريق جوردي ألبا، وسط إنيستا وجوردي ألبا، إنيستا عنده الكرة يوصل لجوردي ألبا، إنيستا مرة ثانية بعاد عن منطقة عمليات عناصر فريق برشلونة. الكرة تمشي هكذا بالعرض، ليو ميسي رجعته مرة ثانية، ليو ميسي ميسي بابا ميسي بابا جول أنت غريب وعجيب يا ميسي، أنت من كوكب آخر يا ميسي، الحظ معك، أنت فنان معركة فوق
أرضية الميدان بعد هدف التعادل من لو ميسي. قلت لكم في البداية بأن ميسي في المواعيد الكروية الكبيرة هو ميسي ميسي ميسي. استلم، راوغ، مرر واستلم، عادت إليه الكرة رغم أنها لم تكن مقصودة أن تذهب إليه. لعبة كروية عجيبة من ميسي. أنت ساحر يا ميسي. كيف وصلتك الكرة في نهاية المطاف بعد أن كانت عندك ثم عادت إليك وسجلت هدف التعادل؟ ميسي يسجل هدف التعادل لبرشلونة. هدف عجيب وغريب. مثلك يا ميسي، أنت عجيب وغريب، فعلا عجيب وغريب. أنا متسرع لمعرفة هذا الذي حدث وكيف استلمها ميسي، كيف راوغ وكيف مرر وكيف عادت إليه وكيف سجل. حتى المخرج فاتته كل اللقطات بسرعة فائقة. هو الذي حدث بين بيبي وفابريغاس، المعركة التي انتهت بعد ذلك في ثواني. ميسي راوغ، ميسي مرر، نيمار رجع ميسي، ميسي استلم، ميسي سدد أمام 4-5 لاعبين. لعبة تمت في ثانيتين فقط. ليو ميسي يعدل للبارسا هدفا لمثلهما. قبل حين عندما سجل البارسا هدفه الأول قلت لكم بأن الريال لا يموت. عندما عاد وسجل الريال هدفين، البارسا 14 هدف في سنة 2014، 12 هدف في 21 مباراة كلاسيكية. رونالدو سجل 4 أهداف في الدوري على البارسا. هل هو موعدك الآن؟ رونالدو وفيكتور فالديز. رونالدو، جول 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 جول. كريستيانو والثالث للريال. يا لها من أجواء. رونالدو يمنح التفوق لريال مدريد. يا له من مهرجان ويا لها من مباراة. 3-2 صارت النتيجة للريال. جول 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 الثالث لريال مدريد. رونالدو يمنح التفوق للريال. غريب أنها تسجل 4 أهداف وأنت لا تسجل يا رونالدو. صارت 5 وأنت لا تسجل يا رونالدو، لأن رونالدو صار برصيده الآن في مجموع الأهداف 27 هدف سجلها هذا الموسم، الهدف ال15 في سنة 2014. صارت النتيجة 3-2. الأمر لن يتوقف عند هذا الحد، لأننا فقط مشاهدي الأفاضل في ال10 دقائق من عمر المباراة. كيف لا يحرص عشاق البارسا والريال وعشاق الكرة العالمية على حضور هذه المباراة ومتابعتها. هي أمام الريال يضيع ضربة جزاء، لأنه لا يمكن تصور رونالدو أو ميسي يضيع ضربة جزاء في مواجهة كلاسيكية أمام الريال. ميسي ميسي ديغو لوبيز، ميسي ديغو لوبيز، ميسي ديغو لوبيز، ميسي ديغو لوبيز ويسجل بروعة. ميسي جول جول. أنا تعبت من التعليق، والبارسا والريال لم يتعبوا من هذا الأداء. البارسا والريال لم يتعبوا من هذا الأداء ولم يتعبوا من إمتاعنا بالأهداف الكثيرة. الواحد تلو الآخر صاروا 6، 3 للبارسا و3 للريال. ميسي في المواعيد الكبرى حاضر. ميسي يمرر وميسي يسجل. راموس يطرد والخروج الآن ودخول فاران وخروج كريم بنزيما. نعم بسرعة فائقة يدخل فاران بعدما طرد اللاعب كريم بنزيما. التغيير الأول لتسجيل هدفه ال19 هذا الموسم. حطم رقم راؤول، حطم رقم دي ستيفانو وسانشيز، حطم رقم باولو الكانتارا. ليو ميسي، ليو ميسي وديغو لوبيز. ال5 دقائق الأخيرة. ميسي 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 ميسي. الرابع لبرشلونة أمام الريال في سانتياغو برنابيو بمدريد. صارت النتيجة 4-3. صار الفارق نقطة واحدة بين الريال وبرشلونة. السانتياغو برنابيو ينفجر ضد الحكم. السانتياغو برنابيو سيناريو لم يتوقعه تماما هذا الذي يحدث.